الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. إخوان الموالي، أنت اللي تتفرج فيا تبارك الله عليك، السلام عليكم. نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير. إخوان اللي تلتحقوا القناة لأول مرة ما ينساوش يديروا اشتراك اللي عجبتهم القناة، يديروا اللايك وخليوا كومونتير، واللي ما عجباتوش يدير ديسلايك وخلي كومونتير تا هو يقول لنا شنو اللي ما عجبوش باش تصلحوا، لكن شي ما يتصلح. إخوان تبارك الله عليكم كاملين، تبارك الله على الناس اللي متبعينا. بغيت ندير هذا الفيديو واخا ما كنتش ناوي أصلا ندير هذه القضية، ولكن بزاف ديال الإخوان قالوا لي خاصك ديروا. ثاني حاجة الظروف اللي راكم كما عارفين عندنا مشكل مع واحد الاخ اللي خلاتنا نديروا هذه القضيه باش بنادم يعرف مع من تيتعامل. اول حاجه باش ما نكثرش الناس اللي عندي معاهم مشكل ولا اللي عندهم معايا مشكل، كيف ما كان نوعهم من غير ابراهيم هذاك انت ابار، انت حريرتك حريره. الاخوان كاملين الاخرين من هذا المنبر تنقول لكم انني تنتسامح معكم، تنطوي الصفحه، تندوز بصفحه جديده. دونك تنعطي صفحه جديده اللي بغيتو نبنيوها اونصومبل، اللي بغيتو نستافدوا من بعضياتنا نستافدوا من بعضياتنا. بين قوسين نحلوا واحد القوس صغير على واحد السيد اللي بقى فيا الحال انني مابقيتش تندوي معاه، غير باش يعرف ان كنت دبرت ليه على شي طيور ديال المالينوا باش حتى هو يتلاح للكونكور، عطينا شي طيور. في اخر المطاف قال لك هذوك الطيور راه ما فيهمش التغاريد المائيه. باش تعرف لك كنتي تسمعني، هذاك الطير اللي خديتي راه كما قلت لك نهار جبتو لك راني خديت الطير خوه وخوه مضروب في جناحه، فهمتيني. وهذاك اللي عندك نتايا خوه اللي عندي انايا، خوه ولدو راه ضرب 102 بوان في الفرانكو بيلج. غتكون شتيها نتايا لانك في فرنسا تتقلب على لي البالماريس، دونك راه ضرب 102 بوان في الكونكور فرانكو بيلج في الانديفيديوال جون. المهم هذا الفيديو بغيت نديرو الاخوان كما قلت لكم باش نبين لكم النتائج ديال المباريات اللي دوزناها هذا العام. بين قوسين القناه راه كانت تدوي بطريقه علميه ولا زالت تدوي بطريقه علميه، لهذا بدلنا العنوان باش الانسان من العنوان يبان ليه العربون. دونك فضاء الطيور العلمي، مرحبا بكم كاملين. تبدل الكونسيبت وهذا راه فيديو جاي ان شاء الله غادي نهضروا على الكونسيبت الجديد. المهم نبداو ببركه الله، ونتمنى من الله الاخوان كاملين يشوفوا الفيديو كامل يفهموا ان اول عمليه مع المالينوا بارطاجيت معكم الولاعه كامله، الحفاظه، الانتاج، المشاكل، كل شيء. وبينا نبينوا الاخوان اللي تعلقوا على طريقتنا في الولاعه، لان كما قلت ديك النهار طريقتنا في جلب المعلومه الدقيقه حول الادويه او الامراض راه ماشي كلامي هذاك وماشي طريقتي، هذاك كلام البياطيره. انا الاخوان دابا في الولاعه، دابا اللي عنده شي تعليق كان تعلق، دابا نحاولوا نعطيوه بعض الاوراق ونشوفوا واش باقي يعلق ولا لا. دونك غنبداو باول كونكور اللي هو الكونكور ديال الكلوب ديالي اللي كان فيه تقريبا 74 طير. دونك الحمد لله ضربنا فيه البروميي في الصفرين 111 نقطه، 4 في الكلوك، 5 في البول، 3 في الرول، و4 في ستالطونين. وضربنا فيه البروميي في لي بلون ب 108 ديال النقاط، 5 في الكلوك، 4 في البول، و3 في الرول، و4 في ستالطونين. والميور كلوك في الكونكور كامل ضربوا هذا البيض اللي ضرب 5 ديال الكلوك. دونك هذا هو اول كونكور الحمد لله، يعني البروميي في البيض والبروميي في الصفر والميور كلوك. من بعد جا الشامبيونات فرانس. الشامبيونات فرانس صيفط فيه 10 طيور، على ما اظن فوالا عندي هنا الريزولتا. واحد فيهم ما غناش، كان مريض ومات. راه القضيه راكم اللي متبعينا راكم عارفينها، وراه شفتو نهار وريتكم لا فاليز اللي دبر لينا على خونا سعد الجزائري من باريس، الله يذكره بالخير، واللي بفضل الله ثم بفضل هاد لا فاليز حاولنا نمشيو لي كونكور. دونك في بطوله فرنسا الاخوان راه كاين واحد الطير هنايا بيض تتشوفوه، خصني ندور بحال هكا. الطير بيض هنايا هذاك الاخوان راهو بطل فرنسا في البيض. دونك راه ضربنا الشامبيون والحمد لله في البيضين، بالاخ ديال اللي ضرب البروميي في الكلوب. دونك خو هذاك البيض راه هو ضرب لينا الشامبيونات فرنسا. وعندنا طيور في الصفرين اللي داروا 117 بوان الحمد لله، اللي زقلنا لا تروازيام بلاص على والو، لان حتى لا تروازيام بلاص في الشامبيونات فرنسا في الانديفيديوال جون راه كانت فيها 117 بوان، يعني زقلنا لا تروازيام بلاص. حتى انا كانت عندي 117 بوان، غير هما تيبداو تيقارنوا. دونك تيقارنوا، ما عرفتش واش يبان لكم ملي نفترضوا ان هذا ما غناش، نفترضوا ان هاد الجوج عندهم نفس التنقيط الاجمالي 117 تيبداو يقارنوا نقطه بنقطه. يعني انا و 117 بوان كان عندنا نفس الكلوك بول والرول، ويمكن هو كان فايتني في ستالطونين ولا اللي تحت منها. دونك
زقلنا لا تروازيام بلاص، درنا 117 بوان، مع العلم ان 117 بوان راه ان بور لوسيان اللي باه عطيناه لابراهيم طونديم اللي ما صدقش، اللي ما طلعش راجل واللي قتلو. المهم هاد المسائل راه داير لكم فيديو من بعد فيه 20 دقيقه غتفرجوا فيه وتفهموا هذاك الشيء كامل، باش نفضيو هاد المساله ديال الكلاشات وديال المشاكل. وابراهيم غنديروا ليه الساط لان دوزناه للبروكورور جينيرال، غنخليوه تما هذاك مسالته عند المحكمه، والله ياخذ الحق كما تنقول. المهم الصوند كثرت عليكم بهذه القضيه، ولكن المهم راه غتفهموني من بعد. دونك في لي زانديفيديال جون، لان لعبت انا غير بالبيض والجون في لانديفيديال، دونك ضربنا 117 نقطه، 114 نقطه جوج طيور ضربوها، 111 نقطه ضربها طاير، والشي الاخر ضرب 66، واحد ما غناش والاخر حتى هو ضرب 66، وعندي طاير ضرب 84 بوان. دونك هذا في البطوله ديال فرنسا. دونك والحمد لله راه هذا العام راه عندنا طاير في بطوله فرنسا محسوب علينا البطوله، يعني الطير اللي داها ماشي انا اللي ديتها. ما نقولش على راسي انني بطل فرنسا في 2018 في البيض، لا، الطير ديالي هو اللي بطل فرنسا. هاد الطير البيض جاي مو جاي من عند توما لودوفيك، عندي اختها والحمد لله. وباه باه جاي من عند الصادق سي السعدي الله يذكره بالخير. دونك هادي هي لاصوش، حتى من بعد نعطيكم لي ديتاي. من بعد جا لو شامبيونا فرانكو بيلج. فرانكو بيلج كما تعرفوا الاخوان حتى هي راه بطوله ماشي كونكور، اللي تيتنافس فيها المواليع ديال فرنسا مع المواليع ديال بلجيكا. ومن هذا المنبر تحيه لاخونا ولسيدنا ولراس تاجنا السي محمد السودي. السي محمد السودي اللي عرفتو هذه عام، الا كتب الله غادي نتلاقاو ان شاء الله. المهم غنتلاقاو، الا كتب الله، الا كتب فيها الله. السي محمد السودي ما ديرونجيناش بزاف، سولناه تقريبا غنقولوا 3 ولا 4 الاسئله اللي وازنين في العام كامل، وبهذوك 3 الاسئله الاخوان فيهم سؤال اللي عطاني الجواب ديالو، وبفضل هذاك الجواب ضربنا 117 نقطه. علاش؟ لان السي محمد السودي واحد الوقيته قال لي شوف، قال لي راك خدام بليسوش بزاف، انا تنصحك تلاقي ليسوش مع بعضياتهم ديجا اللي عارفهم. دونك قال لي لوسيان لاقيه مع لوسيان، لقيت لوسيان مع لوسيان على هضره محمد السودي، وضربنا به 117 بوان والحمد لله، يعني زقلنا التروازيام بلاص على والو. دونك من هذا المنبر اجدد تحياتي وتقديري. وسي محمد لك كنتي تسمعنا الله يرحم بها الوالدين، الله يكثر خيرك على اللي درتي قبل وعلى اللي جاي منك. حنا ما نقولوا للناس والو، ولكن راك حاضر معانا. المهم البالماريس الاخوان ديال فرانكو بيلج، البالماريس ديال فرنسا راه غتلقاو في السيت ديال اليو اف، دونك ornithologie.fr. وهذا البالماريس ديال راه يبان لكم مقلوب مشكله، يبان لكم المهم شامبيونا فرانكو بيلج. دونك هذا والحمد لله حتى هو ضربنا فيه البروميير بلاص في لي بلون، وعلى ما اظن ان ضربنا به البروميير بلاص بهذاك اللي ضرب لينا بواحد من الخوت، هما طلعوا خوت كاملين من جوج تنتاوي من عند توما لودوفيك. لا كان يسمعنا راه ما تيفهمش العربيه، تحياتي خويا توما الله يرحم بها الوالدين نتايا. دونك ضربنا البروميير بلاص في دونك شامبيون في لي بلون. في لي ستام يعني ستام يعني ايكيب ديال ربعه، في لي ستام ضربنا ال11 بلاص. طاير جاب 93 نقطه، 96 87 84 كاملين جايبين الكلوك، كاملين جايبين البول، وكاملين ما جايبينش الرول في هذا الكونكور. 11 في ستام، عندي شي واحد تيتصل بيا. المهم 11 في ستام، دونك في الرتبه 11 في لي ستام في الكلاسمون جينيرال، ولكن راه هي الرتبه الثانيه في لي فرونسي. يعني من الواحد حتى ل11 كنا حنا جوج لي فرونسي. دونك انا تنتعتبر وهاد الطيور ديالي ضربوا النمره، دونك المرتبه 11 في الكلاسمون جينيرال، المرتبه الثانيه في الكلاسمون ديال لي فرونسي. في لي زانديفيديو هذا في السيري ما لعبتش فيه. دونك السيري وقع لي طاير انه مرض، وبالليله بليلتها اللي عند دو الطيور، دونك راه عيطت للبريزيدون باش نقول لي ان راه غنقلب كل شيء. في السيري ديال لي جون ما درنا والو لان ما لعبناش. في السيري ديال لي بلون، دونك ايكيب ديال جوج البيضين، راه درنا فيها المرتبه الثالثه 78 بوان و 72 بوان. الاول ما غناش الكلوك ولكن غنى البول 3 والرول 2، والثاني غنى 4 في الكلوك 3 في البول و0 في الرول. دونك هذا بما يخص السيري في البلون.
دونك المرتبه الثالثه في الكلاسمون جينيرال. واظن راه الجوج الاولين راهم فرنسيين، دونك تيبقى الثالثه في كلاسمون جينيرال والثالثه في الكلاسمون ديال لي فرونسي. تيجي لانديفيديال جون يعني غير واحد، هذاك راه ضربنا به كما قلنا المره الاولى استسمح الرتبه 20 102 ديال النقاط، 5 في الكلوك 4 في البول 2 في الرول. ولا ما اظن هذا في كلاسمون جينيرال 20، ولا ما اظن في الكلاسمون ديال لي فرونسي السي العلياني تبارك الله عليه راه ضرب لينا 6 في الكلوك 108 ديال النقاط. على ما اظن انني الثاني في لي كلاسمون ديال لي فرونسي. دونك من بعد السي علياني نبيل اللي ما تنعرفوش، اللي تنشوفوا انه ديما حاضر تبارك الله، وما كرهناش تاح لينا الفرصه اننا نتلاقاو مع السي العلياني والسي بن علا والاخوان كاملين. السي المهدي الا كان تيسمعنا حتى هو تحياتي. ومن بعد تيجي الكلاسمون ديال البيضين اللي قلنا فيه ان ضربنا فيه البروميير الحمد لله ب 96 نقطه، 5 في الكلوك 3 في البول و2 في الرول. دونك باختصار ما عرفتش شحال وصلنا، 11 دقيقه كثرت عليكم بزاف مشكله. المهم الكونكور الاول بروميي في لي جون بروميي في لي بلون ميور كلوك كونكور ديال الكلوب. شامبيون د فرانس شامبيون في لي بلون، الرابع في لي جون. والفرانكو بيلج الاول في لي بلون، الثالث في السيري ديال البيضين. والشي الاخر راكم عارفين وراه قلنا كلشي. المهم هذا ما كان الاخوان باش تعرفوا ان الطريقه اللي خدامين بها الحمد لله، وخل التفاح اللي تنعطيو 5 ايام في الاسبوع قادي لينا الغرض. دونك اللي كان عنده شي تعليق وباقي عنده شي تعليق وتيقول لك انت ما وصلتيش انت ما درتيش انت كذاب طريقتك عيانه هذه ما هذه، تنقولوا لهم ثاني مره يمشيو ويكونسلتيو لي البالماريس. اللي بغى البالماريس نصيفطوا ليه يدوز الواتساب، راه في كل فيديو غتلقاو الرابط ديال الواتساب في لا ديسكريبسيون، يدوز الواتساب وما عليا غير نصيفط ليه البالماريس. هذا ما كان اخوكم ابو البراء المصفيوي. تعرفوني الاخوان عاوتاني كاين اللي تعيط لي يونس، مرحبا بكاع الاسامي، عيطوا لي يونس، عيطوا لي خالد، عيطوا لي اللي بغيتو، ما كاين حتى شي مشكل. المهم بقى غير الاحترام بيناتنا. من هذا المنبر تنشكر الناس كاملين اللي وقفوا معنا حتى درنا هاد النتائج، لانني ما درتهمش بوحدهم. هادشي واقفين معنا الناس بزاف، لا من والدينا لا من خوتنا لا من الناس ديال الجروب، حتى هما واقفين معنا باش ما نكونوش كذابين. هاد الانجاز اللي درنا الحمد لله راه تنهديه لكاع الناس اللي تبعات معنا هاد لاباج قبل ما نبداوها، يعني كانوا معنا قبل ما نديروا المالينوا وباقين معنا لحد الان. الناس اللي كما قلت في الاول من غير ابراهيم طونديم، الناس اللي كان عندنا معاهم مشكل كيف ما كان نوعو كان اختلاف في الاراء ولا شي حاجه، راه الباب مفتوح الاخوان، راه عادي تجيو نجمعوا نساو الماضي نبنيو في الصفحه جديده كما قلت لكم. المهم الاخوان تبارك الله عليكم. على ما اظن وهذا الشيء كان عليا نقولوا في الاول، راه عندي لكم التصاور ان شاء الله ديال لي بالماريس باش تشوفوا كل شيء على عينيكم، ما تقولوش هذا السيد راه داوي خاوي عاوتاني. تبارك الله عليكم، الله يسر الامور، والسلام عليكم.